جود مورنينج من بعد 50 يوم بالبيت. رجعت لقطت الكاميرا، تذكرت ايام استراليا انا وكاميرتي، وهلا وصلت على معاصر الشوف. صار وقت نرجع على الطريق، صار وقت نضمرم، صار وقت نرجع نكتشف لبنان. واليوم في اذا فينا نقول مهرجان التسليق، بس انه ما في حدا لانه اكيد كورونا وكل العالم بالبيت. شو يعني تسليق؟ شو هي العشبات اللي بيجيبوها من الحرش؟ كيف يعني بيسلقوا؟ شو الطبخات اللي بيعملون؟ ما رح لكم من اكثر من هيك. مشوار نهار بيعقد بمعاصر الشوف، ببلش من اوتيل اسمه الفندق. طلعوا الالوان، اكتشفوا معي الاجواء، اسمعوا صوت العصافير ومنقلع. نحن هلا عم نعمل مناقيش بعجينة مطبخ ام بطري. فيني اقول لك انا من بعد 50 يوم بالبيت هيدا اول منقوشه بكلها. رجعت على النقيش، اشتقت لهم. منقوشه غير شكل، عجينه غير شكل، زعترات غير شكل. فيروز، قهوه لبنانيه، زعترات غير شكل، صوت العصافير، الهواء، الجو، ولا احلى من هيك. واو، بلدي 100%. طاولة عليها كتيبات، بيناتهم سلطة مشي بالجوز، عجة شومر، بلعسون، مش عم بعرف اقريهم، ملوخية اكيد، ورق ديك الجبل محشي قاطع. anyway هيدا هو التسليق. في اكثر من ما بعرف 18 15 عشبة برية. رح نرجع نشوف طبخات، بس هلا خلينا نروح نقطفهم. أول شي بلشنا بموضوع التسليق. كل الناس بتعرف تسلق بالجبل، وكل الناس تعرف ليش بيسلقوا بس بالجبل. ببيروت ما حدا معه خبر شو هي السليقة، لأنه السليقة كانت تجي بالجبل، لأنه الناس تعيش بالطبيعة ومع داير مدار السنة مع الطبيعة. يعني بس يجي التلج بياكلوا قوارما، بيعملوا تبولة قوارما، ما بياكلوا خضرة، ما بيشوفوا شي لكل موسم التلج. بس تدوب التلج بتطلع الطبيعة، بتكون هي حضرت حالها الطبيعة وبتعطينا وبتفرز لنا خيراتها، لأنه عن جد هي فرز للخيرات تبعولها، لأنه ما بيقدر يتصور الواحد شو بيطلع فيها. مش معقول يقطع الربيع وتكونوا قاعدين بالبيت، مش معقول تكون عم تبلش صيفية تكونوا قاعدين بالبيت. المناظر والخضار والألوان والزهور، لا صار وقت نظهر ونبلش نكتشف. بس تشوف هيدي النبته، هيدي اكليل العروس، بدي يكون دغري تطلع بتلاقي في حد منها هاليوم. هند بالبريه، عندنا الهند بالبريه. هالهند بالبريه بتعرفها من ضلعه، هي ضلعه لكن واحمر بيجي، هاي بتتاكل. هلا الايام هيدي عندك موسم الهليون، عندك موسم الزعتر الاخضر العادي، وفي عندك الزعتر اللي نحن بنسميه زعتر خلاط، وعندك الهند بالبريه، عندك هلا بعد شوي العكوب ببلش، وعندك البلعصون، شومر. هذه الاعشاب هلا متوفره. هيدي نبتة الهليون بتطلع اوفر نايت، يعني ممكن هيدي بيوم تطلع هيدا الطول. بس الجزء اللي القرب اللي بيتاكل منها هو محل الطري، محل ما نحن فينا نكسرها، هيدا الجزء اللي بيتاكل. وايلد اسبارجس او الهليون البري، يلي هن مبينين مثل شوك، هن ما بيشوشكوا. عظيم. شو عظيم. طيب فتشوا على غيرهم. هيدي نبتة الدردر. هلا عاملة شوك، بس هي كتير طيبة بس تكون طرية. بتتسلق بهاي الطريقة. بتاكل سلطة كتير مفيدة للكبد. هاي اسمها خصيصة البلانة. هاي كمان بتنشال من الأرض وبتنطبخ مع البرغل، ممكن تعملها فطاير. كتير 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 طيبة. هيدي كاينة الدردر عليها، بس هي الكرات. هلا عندنا كرات، هي الكرات. اوكي هيدي الكرات.
هلا الكرات ايام بيطلع لعنا البصله تبعه بتكون غميقه، بدنا نجرب نطلعه مع البصله تبعه زي هيدا. شفتي هول البزر؟ هالمنا رح نحافظ عليه، هذا بيرجع بيعمل الكرات. هلا بيبينوا معنا لكن هيدا بضل بالارض. هيدا بس شيلين تنفضيه، هيدا البزر كله نزل على الارض. هالبصله ما لها يعني، هالبزره هالصغيره ترجع هي بدورها بتعمله. بتطلع انا بس شوف مثلا سنديين هيك وضل، وبتشوف هيدا الشوك يعني فيها اليوم. نحاول نشيل البصله تبعه كمان، لان البصله هي على كل شيء تحت الارض بيكون فيه غذاء. هيدا وليك شوف هول الحبوب على طول بقول لك انه هالبصله مش لازم تنشيل. هول الحبوب هول البذر هذا اللي بيرجع بيطلع من اول وجديد. نحن شو بنعمل؟ بنشيل البيضه تبع البصله وهول بنرجع نحطهم بالطبيعه. خلص رجع طلع سنتجي. هاي نبته البلعصون هيدي لك بيكون شكلها. هاي لعنا بالفاي على طول. عاده البلعصون بيكون في عوده هيك طويله بقلبه. هيدي الان بالفاي مش طلع لها العوده، بعدها مش عامله العوده. هذا بيتاكل مع بيض، بنلبي بيض وطحين. اكل كثير طيبه ومفيده. التسليق قصة طولة بال، بدها رواق، نتمشى، نتفرج، نطلع، منقص، نحكي، وبيقطع نهار بلا ما واحد يحس. صارنا تقريبا ساعة وبعدنا ماشيين على القليلة بس 100 متر من ميلة لميلة لميلة على الطريق. مش ضروري واحد يفوت بقلب الحرش ويغمق كتير. لك وين لك وين بعضه صغير كثير ونوها. ها هو انتوني هيدا اسمه شعشوع، ناخده من شجرة البطون. أول ما تبلش تبرعم هول براعم بنشيلهم بنعملهم سلطة مع لبن وزيت وثوم ولا بلا ثوم. فكتير يمي. هي زيت الشجرة اللي يعني هي فستق الحلبي البري. هيدا الشعشوع رح ندوق. بلش من الكعب او من من الكعب؟ ايه سويت. اوف واو، كيف كل عشبة عندها طعمة، كل وحدة عندها عشبة على لها تكستشر، لها فيل، متنشف شوي لسان، طعمتها مثل اللوز الأخضر ساعات بيكون بعده طازة، شوية حامض، شوية زيت، بكلها الوردة أو لا؟ اميزنج. بلش نعمل ريفيو للحشيش بالحرش. ما تخيلت حالي أوصل لهون شي نهار، عن جد واو. قديش غني بلدنا. هيدا باريس. هيدا التوت البري بيرجع بيكبر وبصير بيكبر بيعمل شوك وبيعمل الحبوب اللي بناكلها. إذا حدا بده يعرف تقريبا كم شتلة بالإجمال أو كم عشبة واحد بيقدر يلاقي بالبرية؟ كثير. بالميات؟ أكيد. اليوم الشغل هو إنه واحد يحفظهم، هي بده بس يحفظهم يعرفهم. في براكتس يعني بنكون نحن معلميننا إياهم ونحن بنصير نعمل أكلات فيهم. كل وحدة بتفيد للصحة 100%، كله هلفة. طيب إذا واحد ظهر اليوم يعني عم شوف فيكم تقضوا 6-7 ساعات، واحد يضل يقطف يرجع على البيت يأمن غدا طريقة غدا عشاء. رايت. هيدا اللي عم بعمله صار لي شهرين. اميزنج. ابدا اميزنج. الحمد لله عندنا كثير اشياء. باك تو ذا روتس، باك على الطبيعه، رجعوا على الطبيعه. مش ضروري نستورد شيء من طبيعتنا من ارضنا، فينا نلاقي كثير اشياء مهمه وبتفيد الصحه. الحمد لله. الخضره الباقي كلها بتشيل، تعمل شيء للترويقه، شيء للغداء، على العشاء. دائما عندك اشياء بريه انت عم تاكلها. اولادنا تعودوا على هالموضوع، يعني صاروا يعرفوا انه هيدا هيلثي. نظهر سوا حتى بنجمعهم. هيدا اللي اكلتها هلا من دقيقتين هالقد تطلع كبيره لا طلع شجره شو طلع كل شيء عندك. شايف هول مبينين الوانهم كلهم، هودي منه. هاي اللون الحاسي هي أنطوني من جديد بعهد الكورونا موجود كل الوقت. أهلا وسهلا فيك من جديد بأرز الشوف وبمعاصر الشوف. الهدف من النشاط اليوم نحن نضوي شوي على النباتات المأكولة، لأنه نحن محظوظين بلبنان وبكل محيط المتوسط. عنا شيء بيسموه ميديترانيان دايت، يعني عنا ثروة، عنا أكلات طيبين، عنا نباتات عندهم قيمة غذائية عالية جدا جدا جدا، مثل هالنباتات اللي عم نحوشهم اليوم، المشي والعكوب والشعشوع وغيره وغيره وغيره. اللي عم نجرب نعمله كيف نحن منضوي على مقومات هالطبيعة الموجودة عنا، على خدمات هالنظم الإيكولوجية الموجودة. واحدة من الخدمات إنه بيعطينا أكل هيدا النظام الإيكولوجي المهم الموجود عنا بالمنطقة، واللي هو
اليوم رح تشوفوا عشرات الأنواع من النباتات، ومن كل نبتة فينا نعمل عشرات الصحون. إن شاء الله تنبسطوا بهالنهار وتتمتعوا فيه وتتعرفوا على هيدي النباتات مع أهل المنطقة أكتر وأكتر. هيدي كمان من النباتات اللي طيبة جدا، اسمها الخسيسة. يعني هي من مجموعة الهندبة اللي هن عنا 5-6 أنواع بحوشون الناس بلا ما يميزون كتير من بعضهم، وهي من النباتات الطيبة جدا. كيف منعمل سلطة تروكا، فينا نعمل سلطة خسيسة مع حامض وثوم مع خل. جزء من البرامج أنتوني المرتبطة بالميديترانيان دايت، عندنا برنامج مشترك مع الكيو جاردن الحديقة النباتية الشهيرة ببريطانيا. عم ناخد بعض الأنواع وخاصة العكوب ونعمل له كل الأناليسيز، لأنه كلنا نحن بلبنان وبسوريا وبالأردن وبفلسطين بنعرف العكوب وبناكله من زمان وجاي، ولكن ما بنعرف الكونتنت تبعه مزبوط. يعني شو البروتينات الموجودة فيها، شو هو النيوتريشن فاكتس اللي موجودة جوات هودي الأنواع. هلأ مع الكيو جاردن عم نعمل كل هالأناليسيز، التحليل الكيميائي والتحليل شو في عنا داخل هيدي النوع، بالإضافة لكيف منزرعه، لأنه نحن ما بدنا نعمل ضغط على هيدي الأنواع بالطبيعة ونضلنا نحوشها من الطبيعة. عندنا برنامج لننقل هيدي الأنواع من الطبيعة للتراسز للأراضي الزراعية. كمان عم ندرس هالنقلة كيف بدها تكون لنضلنا محافظين على كل المحتويات تبع النبتة بكل تفاصيلها. هيدي العشبة، هاي المشة نحن بنظبطها. هاي بس تكبر شوي بصير عندها بيطلع القمر الأصفر، بنكون عرفناها إنه صارت على الأخير. وهاي بنشيلها وبنعملها على نوعين. نعملها نوع بنحط لها حمص بنسميها مغمورة، ونوع تاني بنسبحها بنحط لها شوية زيت ومي وبنغليها وبناكلها هيك. هيدي اللي بنسميها سيكلامان او بنسميها بالعربي دويك الجبل. هيدي معودين بالطفوله الاولاد بيلعبوا فيها بهيدي الطريقه. هيدي البولان تبعها كيف بتطلعهم بهذا الشكل. ومثل ما ذكرت مدام يولا، هيدي الوراق تبعها بنستعملهم مثل ورق العريش، كيف بنلفهم وبنحط بنصهم رز وهيدي التفاصيل. فكمان طعمتها طيبه جدا جدا جدا. هيدي شكلة الزعتر، زعتر خلاط بقولوله. هلا هاي اللي بنعمل منها الزعتر العادي اللي بناكله، زيت وزعتر. اكيد لما بتكبر بتعمل فوق كبش فيه زهر، بنشيل الزهر بس وبنخلي هيدي منشان تتكاثر معها. وهيدا بهالموسم كمان انه هيدي بنشيل هيدي الصغيرة، هيدي الراس يعني طريقي. اكيد بتتغسل، بتنعمل مع جوانح بصل ومع سماق وبتتاكل كتير طيبة. وفي منهم كمان بينعمل منها نقيش بزعتر كمان رائعة. أنتون النبتة اللي كنا عم نحكي عنها خسيسة، الاسم الكامل لها بالعربي بسموها خسيسة البلان. شو معنات البلان؟ يعني هي بتحتاج لنبتة تاني لتطلع جواتها، يعني بدها هيدا المايكرو هابيتات الصغير لنحافظ على الظل ونحافظ على كل هالكائنات اللي موجودة وعلى كل هالبكتيريا الموجودة بالتربة. فالمقصود بكل هالعملية يعني هيدا النظام الإيكولوجي بدنا نحافظ عليه كله لنضلنا محافظين على كل نبتة من هيدي النباتات اللي بنعتبرها نحن ثروة بحد ذاتها. هيدا القرص عني، هيدا بنشيله كمان من كعبه، نحفر له فيطلع كله مشان ما يفرط مع كعبه كله. هيدا بننظفه. هيدا بنعمله سلطة وناكله سلطة. وهيدا بيقولوا بيطرد السموم من الجسم، لأنه يحكى إنه كان في حردان عم بياكل من الحية وبيجي بياكل من هالعشبة بيرجع بروح بكفي أكله. يعني أكيد حللوها إنه طارد للسموم بالجسم. هيدا الدردر، إسا كبرت الشتلة وصار عندها هيك أغصان وفرعنت، ما عاد فينا ناكل كتير الورق، يمكن صار قاسي. منقشر للغصن. طيبين؟ عن جد طيبين؟ قديش في اشياء طيبة. معقولة بالشك.
واو، هيدي ما فيها مرورة ابدا، ما فيها اسيديتي، فيها سويتنس، فيها حلاوة حلوة. مع عسل مثلا. فيري نايس. سو السليقة هلا نحن اليوم بمعاصر الشوف عم نشوف سليقة بالجبل، بس هي سليقة مش بس بالجبل، هي سليقة بالسهل، بعكار، بالجنوب، بحيلا محل. هي بس بعد الربيع بتطلع الطبيعة وبتعطيك خيرات اللي هن كل النبات اللي صالح للأكل، بسمون edible plants. سو هيدا الموضوع نحن اهل بيروت او نحن المجددين هلا على هيدا الكار ما كنا نعرفه، بس هون مثل ما بغمضوا عينيهم بفتحوا عينيهم بيقوموا على بكره بيحملوا الكيس بيروحوا بيسلقوا بيجوا بيعملوا طبخه الظهر، يعني شيء كانه بينزلوا على سوق الخضره بس ما كانوا يشتروا خضره. يعني ما حدا بهيدي الفتره بالجبل او غير محل كان ياكل بندوره لانه بعد ما طلعت البندوره، او كان ياكل فراز بايام الشتاء. يعني مثل ما نحن خربطنا السايكل وعملناه فوقاني تحتاني وضربنا الطبيعة كلها سوا، كانوا يطلعوا ياخدوا كيس يسلقوا للنهار. شو بيطلع بالبرية معهم؟ بياكلوا، لأنه على مدار 3-4 أشهر هلا في كل أنواع الأديبل بلانتس اللي رح نحكي عنهم بعدين، لأنه هن في فوق 20 نوع بهيدي المنطقة، ويمكن أوقات في اسم بيكون بيسموها غير شيء بغير منطقة نحن بنعرفها بغير اسم. بالجبل بيكون مثلا بعكار بيحكوها بغير اسم. هلا نحن خبرنا شوي عن السليقه شو هي، لانه في كتير ناس ما بتعرف شو يعني السليقه. انه السليقه هي طلعه بالطبيعه وناخد واحد كل الاديبل بلانتس، يعني كل النبات اللي بتقدر اللي بتتاكل. هلا كل هالنبات اللي بتتاكل لانه طالعه من ماذر ايرث، من الارض الام بهيدا الربيع، كلها منافع، كلها فيتامينز وكلها حديد وكلها، يعني كل نبتة بتنفع لشيء، وهلا بعدين رح نحكي عنهم بالتفصيل. بس لنقول انه هيدول مش مثل الخضار او النبات اللي طالع تحت الخيمة او مربى مع الكيماوي، يعني هيدا كله نيتشر. هلا عم نسمع كتير من بعد قصص الكورونا واللي صار فينا انه العالم هلا بدها ترجع على الطبيعة وترجع على الزراعة وتعمل زراعة مستدامة وتنمية مستدامة. كل هيدا اللي عم نسمعه بكل الجهون هيدا بس لنقول للناس انه من دون ما نعمل شيء دجال الطبيعة عطتك خيرات، بس انت مثل ما عطتك هي خيرات انت كمان بدك تحترم كيف بدك تسلق بالجبل. وهيدا اهم شيء، لانه في ناس بيروحوا ليعملوا تجارة بالزعتر او غيره وبيشلتوه كله سوا بيشلوشوا. وهيدا اهم شيء، انه نعرف انه لما بدنا نسلق بدنا نتعامل مع الطبيعة بنعومة ونعرف شو عم نشيل وما نأذيها لترجع تضل تعطينا هدول الخيرات. هيدي عمشق مسميها، هاي بنشيل منها الهاليوم، بكون طالع على كعبة بنشيله. هيدي العمشق كنا من زمان نستعملها للمرتبة تبع العروس، كنا نروح نشيل منه من البرية ونجي، ما كان في مراتب خالصة، كنا نروح نقطف منهم ونجي نحطهم فوق العروس، هيك نعمل لها مرتبة ونحط لها ورد طبيعي كمان. هيدي الشجرة شجرة البطن أو البرزق بنسميها، بس تكون صغيرة لك. هيدي بنسميها شعشوع، بنقطفها بتكون بعرها طرية وبنقطف الراس تبعها وبنعملهم مع زعتر، نعملهم سلطة مع زعتر وبناكلهم. وبس تكبر شوي صغيرة بتصير خلص، بتصير ترجع بتصير شجرة، يعني بطم أو برزق بسموها. ليش نحن قررنا نعمل هيدا الموضوع؟ لأنه كل سنة بنطلع على السليقة بس بنكون سرقة، بيكون الوقت سرقة، دونك ما بتحس بالموضوع، لأنه بنكون طالعين مثلا بنشتغل بأرض الجمعة وبنطلع نهار الأحد بنركض ركض وما بيكون في هيدا البروسيس اللي بيفوت بالراس. بس السنة بسبب الحجر المنزلي انحجرنا كلنا بالجبل ونحن we are lucky لأنه كنا محجورين هون، لأنه بهيدا الحجر بلشنا نعمل السليقة. كل يوم نطلع على البرية
وبعدين بيصير ادكت. يعني كيف واحد بدخن بحط ارجيله او بيعمل شو ما كان، نحن صرنا ادكت على السليقه. كل يوم على بكره بنحمل كيس وسكينه وبنركض على البريه، وكل النهار بنحط راسنا بهالارض وبنصير نفتش بعدين مثل المديتيشن. يعني ما بعود حدا يفكر بشيء. عم بتمشى وعم فكر قديش هالطبيعة مبسوطة، قديش صار للطبيعة معيشة عرواق. قديش صار لكم ما سمعتوا صوت العصافير، ما شفتوا وسخ وين ما كان، لأنه الناس حلت عنا للطبيعة لأكثر من 50 يوم. ما بعرف إذا لازم هذا الشيء ينعاد مرة بالسنة بس تنترك هالعالم يرجع يتطور مثل ما هو ونعطيه حقه، وإن شاء الله يكون درس للكل. ومن بعد القعدة بالبيت مش الكل يظهر ويرجع يبلش يوسخ ويقص ويلوث وين ما كان، ونتعلم شوي صغيرة إنه على كترة ما أذيناها لهالدنيا ليك شو عملت فينا. الأرض الحياة ممر مش مكر، وهيدي شغلة الكل لازم يتذكرها. مشوار كتير حلو خلص هلا. لا ما خلص مشوار، رجعنا على الاوتيل. من بعد ما سلقنا صار وقت نطبخ يلي سلقناهم ونشوف قديش في نوعيات اعشاب بريه. عم بيقولوا لي يمكن شي 18 وحده واكثر. أهلا وسهلا فيكم بمطبخنا المتواضع. نحن حضرنا كل الأعشاب وتقريبا شي 20 صنف من الأعشاب. بقى هلا رح نفرجيكم نطبقهم كل واحد وكل اسم مع الآلية تبعتها. هيدي خسيسة، هيدي الزويتة مع الفاصوليا، وهيدي الخسيسة مع الحمص، وهيدي سلاد الهندي بالكشك. هيدي كبيس القرص عني بالخل. العكوب اكيد بيجيبوه من الجبال من العالي كتير وكله شوك، يعني بده كتير تنظيف، ونحن هول كتير اخذوا معنا وقت لحتى ننظفون، ولازم الشوك ينقام منه لحتى يتاكلوا. هيدي مش متبلة بالزيت والملح، بدنا نشويها هلا على الفحم برا بالكرات بالعجينة. عجينة انا عملتها عجينة ام بطرس. هلا هيدي خبيزة نحن رح نعملها على طريقة الملوخية. هيدي اللي بيستعملها حكيم اسنان؟ ايه اكيد، هي اللي عنده وجع اسنان بيستعملها؟ ايه هي انا على طول بستعملها. وهيدي شتلة الزويتة رح نعملها مع الحمص. القرص عني تبولة، رح نعملها تبولة ونحط لها لوز اخضر. هلا هيدي الهليون اللي رح نطبخها مع الخضرة. هيدي زعتر شحيحيري هلا بنفرجيك عاملينها هونيك بالفطاير. بالعصفون اللي رح نعملها هلا بانيه ونقليها تطلع هيك مثل ما هي عجة شومة. الهندبة اللي رح نعملها سلاد بالكشك. هيدي مش اللي رح نعملها هلا بالبرغل. عنا سلاد مشي وعنا مشي بالبرغل وعنا مشي مشوية. وهلا هيدي هريسة بالعكوب. هيدا زعتر نعمل فطاير. بالمطبخ مغارة علي بابا أكثر من 20 نبتة ما كنت سامع ب 90% منهم. طبخات ماني سامع فيهم، فيني خبركم. فيري اكسايتد تفرجيكم قديش في احتمالات طبخات، قديش في نباتات نحن ما بنعرفهم وقديش مهمين. فيلا شي نص ساعة بالمطبخ مع الستات وبنرجع بننقل بنصورهم خالصين على الطاولة، وقد ما تلحقوا تتعلموا وتعملوهم بالبيت. ما أنا ما رح أعملهم بالبيت بس يعني. سلاد الهندبة مع الكشك. هلا نحن بالمطبخ تبع ام بطرس مع شيف لينا وكل الصبايا اللي بيجننوا اللي هن علمونا التسليق، لانه سلقنا كل هالجمعه كلنا سوا. يعني كل اللي عم تاكلوه اليوم هون كله مسلق هالجمعه من البريه. بعدين منظف شي يومين ثلاثه لانه ما في اخبركم بروسيس تنظيف قد ايه طويل. وهلا كل نبات نقينا طبخه، مش معناتها انه ما بينعمل غير شيء. يعني العكوب بينعمل مثلا ب10 انواع،
بس نقينا نوعين 3 لانه ما فينا نحط اكثر من 30 بلان نحط. اليوم ما في لحمه، كل شيء فيجن 100%. كل شيء فيجن. لأقلك ليه؟ لأنه الأكل الوحيد اللي عاملينها مع اللحمة هي بيض بقورما بحليون، لأنه القورما بيكونوا مخزنينه من الشتاء. بس نحن بدنا نعلم الناس انه هلا بسعر اللحمه، كيلو اللحمه فينا يعيشوا مبسوطين وهيلثي وياكلوا كل شيء من دون ما ياكلوا لقمه لحمه. هلا هيدي هون الكرات مع الفاصوليا، اوكي، وراح نسقط الزويتي معهم. هلا هيدي قلية الحمص كمان كرات، وهيدي شتلة الخسيسي كمان بنحطها فوقها. اخر شيء بنرش لها ملح وعصرة حامض. هلا هيدي المشي المقلية كمان مع البصل وقليتها، وهلا بدي احط لها البرغل. تبولة القرص عنا. هلا قلية الملوخية هيدي مع الثوم والكزبرة، وهيدي قاطعة هيدي لا لحمة ولا دجاج أبدا، بدنا نحط لها الخبايز نسقطها لتصير ملوخية. بس يعني بتحبوا الثوم والبصل منيح، يعني بيلبقوا مع هول الطبخات تبع الضيعة. أكيد ما هي الثوم والبصل، أول شيء الثوم والبصل كتير نافع بينفع وبيطيب الأكل. يعني بس تحط ثوم أو تحط كرات أو تحط بصل يعني بتطلع نكهة الأكل كتير طيبة. أكلات بتعقد وأنا رح آكل ساندويش لبنة. هلا بدنا نعمل عجة الشومر، بنحط لها شومر وبيض وطحين وكرات. هلا هون رح نعمل التارت بالكرات بعجينة الشوفان اللي هي عجينة امبوترو. عكوب، هليون، جزر وعشبة الكومبو. خبريني الخبز شو؟ هيدي خبز من الشوفان، فيها زعتر وفيها زيتون وفيها زعتر شحيحيري. عجة المرشي، وهيدي عجة البلعصون. هول التنفورة على اللبناني. روعة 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 روعة. لك روعة عن جد روعة. كعنا ذهب نايمين عليه وما بنعرف قيمته. ذهب امبوتروس. هدول التمبورا اذا عرفوا فيهم اليابان ما بقى رح يعملوا غير بني، لا تمبورا دو بلاسون. اوكي بلعصون يعني. بلعصون يعني تمبورا دو بلاسون. هلا حضرنا العجة اللي تبعيت الشومر وعم نحطها بالصينية تنفوتها بالفرن. مش عم بقدر اوقف. امبرسيف عن جد امبرسيف. عشبة بتطلع بالبرية ولا هي من هيك، بمتناول الجميع، مين ما كان في يلاقيها. تنعمل تمبورا، شوية طحين، شوية بيض، تنحط تنقلى قرشة من برا، من جوا فيري فريش، مش لبين زيت، تاخد العقل، منيحة للصحة. واو. أنا عم بتمشى شفت صحن ورق عنب، بس شكله مش مثل حيالله صحن ورق عنب. فيه فلاورز هول اللي بيطلعوا حد المي او الزهور اللي مثل السيكلامان، فخبرونا انه هول ورق عنب معمولين من هول وراء. هول وراء عاملين هيك ورق عنب، ولا اروع من هيك. مش عم صدق اليوم طبيعتنا قديش فيها تعطينا اشياء، عن جد ما عم صدق. مثل واحد اخذوه وعايشوا عم بيعيشوا حلم مش عارف كان موجود. عايشين نحن بأرض ذهب، الماظ، كنز، وما بنعرف قيمتها. مش عيب؟ نستحي من حالي يعني. كيف انتم؟
أنتوني. هيدا هو المشروع اللي كنا عم نحكي عنه بالتعاون مع رويال بوتانيكال جاردن الكيو جاردن، اسمه Restoring the Traditional Mediterranean Diet through the Conservation of Wild Edible Plants. هلا عم نحضر هيدي الكسكس مع الخضرة. هلا عم نحط العكوب، هيدي الهليون. هلا رح نحط البصل. حلوين بصلتكم ناعمين. احنا بصلتنا مثل مطبخ ام بطرس يعني. اللي ما بياكل بصل بصير ياكل قد ما انهم مهضومين. بس انا هيدا عملت لك اياها مخصوصي لإلك حتى تاكل. هيدا رز للملوخية مع الكركم. هيدي هريسة العكوب. هيدا العكوب بيجي بالشوك، في كتير شوك، بده تنقاية، بده ينشل الشوك، وبنرجع عم نحرقه على النار حتى الشوك يروح، وبنرجع بنفوته بالفرن، وبنرجع بنحطه مع القمح لحتى يصير هريسة. نعمل سلطة الشعشوع باللبن. أنا رح أعمل سلطة الزعتر اللي نحن بنعرفه. في عنا نوعين، تو كاينز من الزعتر، اللي هو زعتر الحيحيري بيقولوا له، أو الزعتر العادي. الرمان، الاوليف اويل فوق. جنرس. ما بعتقد بتاريخ لبنان انعمل طاوله هالقد عليها وايلد هيربز او فينا نسميهم ما بعرف التسليق اللي حكينا عنه، اكثر من 20 نوع، اكثر من 20 طبخه. هالطاوله يلي صورتها اجان اند اجان، كل صحن بصحنه مع كل وحده شو اسمها بالعربي وبالانجليزي على قد ما بنعرفهم. ما بقدر دوقهم كلهم، ما بقدر افسركم عنهم كلهم، بس انبسطوا فيهم. كل واحد عنده حيالله كومنت عنده اياه يخبرنا عنه ويشوف، يمكن في منهم نسيينهم ما بنعرفهم او مش سامعين عنهم. بهالسنه اللي هي سنه باك تو ذا روتس، باك تو بيسكس، ونرجع نتعرف كلنا سوا على طبيعتنا. بعتقد هي دعوه لكل واحد يطلع على الطبيعه ويجرب ويسلق ويطبخ ويخترع
ويستفيد من هالكنز اللي عنا اياه واللي ما بنعرف قيمته باحراج لبنان. فانجوي. هيدا العجينه اللي حكينا عنها قبل شوي كثير سبيسيال، فيها نوعين زعتر ومعموله من شوفين وبلا سكر اهم شيء. بلا سكر بلا شيء هي، وكثير طيبه هلا مع الاكل. فيري هيلثي. بتعرفوا عم تاكلوا سلطه متكامله بلقمه وحده. امبرسيف. هيدي بتاعتك بالكرات. طارت الكرات هي رح ندوقها. قريبه من كفي مع العكوب. زين. كثير طيبه. رح اشوف لك من الكعب هذا الصحن إلي ايه بس مش رح احط لك صحن جاهز. رح روح ندوق. اخذت تشكيله ارجع لكم كل وحده شو اسمها عن جد ما بعرف انه العكوب شغله كتير مهمه، يعني مثل كانه عم تقولوا الكافيار اللبناني لانه بياخذ كتير شغل تيتحضر. الفريكه اكيد عن جد ما بعرف انه كتير طيبين. صرت ضايق نصهم بالمطبخ جوا وهلا على الطاوله. بتحسوا طعمه الارض، طعمه لبنان، طعمه الاشياء اللي بتاخذ العقل. ناتشرال 100% اورجانيك فود، ما دقيقهم شيء، مش دقيقهم سويد، مش دقيقهم مثل ما هي. والعكوب شغله كتير كبيره عم بدرسوها اليوم بكل بلدان العالم، وما بتطلع الا بلبنان، اردن، فلسطين وهيدي المنطقه، ولازم نقدره ونهتم فيه اكثر واكثر. اكسبشنال. غدا روعه. ان شاء الله تكونوا تعلمتوا معي قد ما قدرت اوصلكم من اهميه التسليق. وشو يعني تسليق؟ يعني واحد يطلع بالطبيعه ويشيل كل شيء في نباتات طبيعيه. وهيك بنكون بلشنا رجعنا نقلع مشوار من معاصر الشوف لكل لبنان، وهالصيفيه رح تكون من احلى صيفيه الدنيا. لبنان احلى بلد بالعالم. يلا سي يو سون.